نعمل الانتاج، يعني جاء انتج ما متوقف وما توقف، يعني ان شاء الله، واذا الله مكنني اخذ الرابع لازم، يعني ولو هاي صغيرة تزعل زوجتي، ايه، والحمد لله والشكر. يعني يصير اكثر من 50. إيه، فنزولهم يوم الخميس، يوم الخميس يصير شعر علي يا اخي، صك صك، ماكو مكان، تجي هنا حل وشد، والحمد لله ومستانس بالشغله، يعني الحمد لله والشكر، احمد الله واشكره. كم كيلو تمن يعني يكفي؟ والله اذا ينجمعون كلهم 10 كيلوات يلا يكفي. هواي ناس ورا ناس، اي، للظهر، للعشاء، نص الليل. يخلص. يلا يخلص، اي، كثير، كل واحد يظل نص ساعة. انا هنا انا بس الضيوف، يعني بالاسبوع 500 600 الف دينار ما تكفيهم. اها، بالاسبوع ويا الاكل يعني. ويا الاكل ويا شو اسمه، والحمد لله يعني ماشي الحال ماشي.